اللي وقتاش غنبداو. السلام عليكم، معكم الدكتور بن جلون، اختصاصي في العروق. سنة سعيدة، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة. بوناني اللي ما شفتوش والمرض اللي متبعين معنا. جيسبر كلشي لاباس. اليوم غنهضروا على المرض ديال لي فاغيس الدوالي. ديما كما عرفتوا راه هو هذا المرض تيحتاج طبيب اختصاصي ديال الاختصاص. داكوغ، دونك انا طبيب اختصاصي في الدوالي، تقريبا تنعالج تقريبا غير الدوالي والمشكل ديال الشرايين في الاطراف. دونك تنعالجو غير الرجلين واليدين، ماشي اختصاص القلب. دونك غنهضر لكم على الدوالي، واحد المشكل اللي تيطرح واللي تيسولوا الناس بزاف، واش العلاج نهائي؟ الواحد تيتعالج بصفه نهائيه من هاد الدوالي. وبغيت نفسر لكم علاش العوامل اللي تيسببوا تكرر ديال هاد المرض ديال الدوالي. علاش واحد من تيبرا، كاين اللي تيفتح، كاين اللي تيعالج بالحقن، تيلقى من بعد مرات نتيجه، وكاين اللي ما تيلقاش نتيجه وما تيرجعوا لهم بعد 4 سنين 5 سنين، كاين اللي ما تيفوش عام وتيرجعوا له. وغنحاول نفهم لكم علاش وشنو هما الاغلاط باش ما تديروهمش واخا. دونك الدوالي غنفسر لكم بعدا شنو هما الدوالي، حيت بزاف ما تعرفوش شنو هما الدوالي. الدوالي هما لي فاريس، تيتسموا بالفرنساويه لي فاريس. كاينين الدوالي الكبار لي فاريس، دونك الحجم ديالهم تيكون كبار، تيكونوا محبلين. وكاين الدوالي الصغار الشعيرات اللي تنسميو الشعيرات العنكبوتيه ولا بالفرنساويه لي فاريكوزيتي. الوغ لي فاريس هما خصكم تعرفوا الدوره الدمويه تفهموها. كاينين الشرايين لي زارتير اللي تيوصلوا الدم باغ اكزومبل في الرجل، والاورده لي فين اللي تيرجعوا الدم، اللي تيديروا لو روتور فينو. هاد الاورده واحد النسبه منهم فقدات داك القدره باش تطلع الدم ضد التاثير الجاذبيه، كونتر لا غرافيتي. هي اون بارتي دي فين اللي ما تقدرش تطلع الدم، فسدات مع المده ورجع الدم تيترجع. دونك واحد الاورده اللي ما بقاوش يقدروا يطلعوا الدم ورجع الدم تيترجع وتيسبب ما يسمى تراجع ديال الدم، ان ريفلو فينو، سكون ابل لانسوفيسونس فينوز. و هاد تيتجمع الدم لتحت وتيتنفخوا العريقات. الوغ سوا تيتنفخوا العريقات الكبار وتيبانوا داك العروقه الكبار محبلين، سوا تيتنفخوا داك العريقات الصغار وتيبانوا الشعيرات، واخا تيطرقوا داك الشعيرات. الوغ هادو هما الدوالي. دونك باش تفهموا واحد النسبه قليله ديال الاورده اللي ما بقاتش تدير العمل ديالها الطبيعي، اللي هو ترجع الدم من الاطراف الى القلب. داكوغ، دونك علاش تيمرضوا هاد الاورده؟ راه هما الاسباب ديال الدوالي. راه شحال درت بزاف ديال الفيديوهات باش نفسر لكم شنو هما الاسباب ديال الدوالي. فوالا، دونك دابا اللي فهمتوا شنو هو الدوالي ولي فاريس، علاش الناس بعدا واش هاد العلاج نهائي؟ واش الواحد ملي تيبرا من لي فاريس ما تيبقاش منه لي فاريس كاع؟ واش انا دابا لي فاريس، شكون لي فاريس؟ راه جميع منكم مرض اللي يمكن لكم تلاحظوا. لي فاريس تيبانوا سطحيين، تيكونوا في الرجلين، في الفخاد، تيكونوا بعض المرات زرق حمر، بعض المرات غلاط. داكوغ، دونك هاد لي فاريس عندك كاينين الكبار والصغار. الوغ واش علاج نهائي؟ هو علاج واش علاج نهائي؟ واش الواحد ملي تيبرا من لي فاريس راه نهائي؟ هو ماشي علاج نهائي. ما كاينتيش هذا المرض، هذا هو مرض مزمن اللي خصو يتعالج ويتراقب. سيتادير اون فوا كو كالكان غيري دي فاريس، فوا باغ ان ولا مره في عامين، خص كونترول باش الواحد تيبقى محتفظ على النتيجه في رجلو مره في عامين. داكوغ، دونك شنو هما الاسباب اللي تيسببوا؟ شنو هما الاسباب اللي تيسببوا علاش الواحد ما تيبراش مزيان من الدوالي؟ السبب الاول هو الاطباء. خص الواحد يشوف اختصاصي لي فاريس، ماشي يشوف اي طبيب عام ولا طبيب الجلد ولا طبيب القلب ولا طبيب التجميل. خص الواحد من الاحسن غيتعالج احسن ولا شاف واحد مختص في الميدان، وتا ولا شاف مختص في الميدان ماشي 100% يتعالج. ماشي هذاك الطبيب
راه ماشي 100% ديال الاطباء ديال لي فاريس متمكنين عندهم نتائج. دونك بحال اي مهنه، استاذ، تريسيان، بلومبيي، كاين اللي تيكون عنده نتائج، كاين اللي ما تيكونش عنده كطبيب. دونك كل طبيب واخا ولا مشيتي عند مختص لي فاريس راه ماشي متاكد يعالجك مزيان بتقنيات جداد، حيت كل واحد والامكانيات ديالو والظروف ديال المكان فين تيكون. السبب الثاني اللي ما تيخليش الواحد يبرا من لي فاريس من بعد الاطباء هو المريض ونمط الحياه. نمط الحياه شنو هو سبور. الواحد ما حدو سبور تينقص شويه اعراض لي فاريس وتيحمي ما تكرر ديال هاد لي فاريس. دونك اللي تنصح الواحد يدير سبور. دونك اللي ما تيديرش سبور راه يمكن يرجعوا له لي فاريس. سبور راه تقريبا مره في العام، مره في النهار، مره في النهار، ولا جوج مرات، ولا 3 ولا 4 مرات في السيمانه، باش الواحد تيخلي الاورده والدوره الدمويه في رجلو مزيانه وما تيخرجوش لي فاريس بسهوله. دونك نمط الحياه كاين الغولد، كاين اللي عنده البواسير خصو يعالج البواسير، كاين اللي عنده القدم المسطحه لي بيي بلا، ولا كاين بالعكس اللي عنده القدم محفوره بزاف تتسمى لو بي كرو. دونك هاد الجوج هما اسباب ديال لي فاريس، وخص الواحد من تيعالج لي فاريس خصو يعالج هاد نمط الحياه. جميع هاد نمط الحياه فيه بزاف هو تيكون فيه الاسباب ديال لي فاريس. دونك الواحد يحاول ما يسمنش بزاف ويدير شويه سبور هادو اون جينيرال، ويتفادى السخون بحال الحمامات وداكشي. تنصح الناس يمشيو للبارد ويدوشوا شويه بالماء بارد على رجليهم على الاقل. السبب الثالث اللي ما تيخليش نتيجه، دونك من بعد الاطباء من بعد المريض، السبب الثالث هي المراقبه الطبيه. دونك هذا الدور ديال الطبيب اللي تيعالج المريض باش يفسر له راه هذا المرض ديال لي فاريس تيحتاج مراقبه طبيه. مراقبه طبيه شنو هي مراقبه طبيه؟ سيتادير خصو يبقى متبع، ماشي غير يتعالج ويغبر. حيت هذا المرض ديما تنقول للناس اللي تيجيو عندي راه ماشي بحال المراره ولا مصران الزايده تدير عمليه وتتغبر. هذا المرض ديال الاورده جوستومون سورتو الاورده وحتى العروق، جميع الحاجه اللي تتكلف بالعروق تيخص المراقبه مره في العام، مره في عامين. هادو على لي فاريس د الرجلين. الدوالي الخصيه والدوالي الرحم ما تيحتاجوش مراقبه اون جينيرال، واحد تيبرا تقريبا نهائيا، ما تيتكررش بزاف المرض، قليل بزاف فاش تيتكرر. ورابعا السبب الرابع اللي ما تيخليش الواحد يبرا من هاد لي فاريس وتيسبب التكرر ديال لي فاريس جوستومون يلاه قلتها هما الدوالي الخصيه. الوغ الرجال اللي فتحوا على رجليهم ولا اللي عالجوا رجليهم وكانوا عندهم الدوالي الخصيه اللي ما تشخصوش ولا اللي تشخصوا وما تعالجوش، هذوك الدوالي الخصيه من غير داك العقم اللي مكتوب في الدوالي الخصيه يمكن لهم يسبوا الحريق، يمكن لهم يسبوا العقم في الخصيه، يمكن لهم يسبوا تكرر ديال لي فاريس في الرجلين. دونك الواحد انا ديما ملي تيجي عندي راجل تنشوف ديما واش عنده الدوالي الخصيه اللي هو اللي تيدير له السبب اللي تيسبب له داك هذا، وتنعالج انا الدوالي الخصيه تنعالجو بالقسطره بلا فتيح. كما الدوالي ديال الرجلين راه تنحاول نعالجهم بالتقنيات اللي اكثر تقدم، سيتادير اللي التقنيه اللي تعطي احسن نتيجه واللي ما تتعذبش المريض. دونك اغلبيه الوقت الفتيح ماشي هو احسن طريقه. اون جينيرال القسطره ولا العلاج بالحقن هو اللي تيكون احسن طريقه، والفتيح تنفتحوه غير لواحد النسبه قليله ديال الناس اللي تتكون مناسبهم داك العلاج اكثر من القسطره ولا من العلاجات الاخرى. دونك الرجال اللي تيسبوا لهم التكرر ديال لي فاريس ديالهم هو الدوالي الخصيه اغلبيه الوقت، ومن بعد مرات البواسر، حتى البواسر هما دوالي وتيسبوا لي فاريس حتى هما في القدم. والعيالات اللي تيسبوا لهم التكرر ديال لي فاريس هما الدوالي ديال الحوض ديال الرحم وتيوصلوا بعد مرات حتى المهبل. دونك وتيخرجوا يمكن حتى في حجر المراه سورتو تيبانوا ليها اغلبيه الوقت في الحمل الثاني ولا الثالث ولا الرابع فاش تيخرجوا بزاف. دونك هاد الدوالي الرحم ما تيقيسوش جميع العيالات، تيقيسوها العيالات اللي فايت حملات وولدوا وليد واحد ولا جوج ولا اكثر. العيالات اللي ما مرو ما حملوا ما مرو ما ولدوا ما تيتقاسوش بهاد الدوالي الرحم، قليل بزاف فاش تيكونوا فريمون قليل بزاف. داكوغ مي اغلبيه سي الناس اللي فايت حملوا 4 المرات 3 المرات ولا اكثر. داكوغ
دونك هادو هما الاسباب. تنتمنى بان فهمتوا، ولا ما شفتوش هادشي من الاول راه غنبوستي عاوتاني هاد لو لايف باش تشوفوه كامل، باش تعرفوا جميع الاسباب. الواحد ملي تيعرف الاسباب تيعرف كيفاش الواحد ما يتجاوز يعاود يرجعوا له هاد المرض هذا. ونتمنى لجميع الناس المرضى اللي متبعين معايا بان النتيجه كاينه. نتمنى بيان سور، حيت انا كطبيب تنحاول نعطي جميع الامكانيات باش نعالج المريض مزيان. لا في الدوالي ديال الرجلين تنعالجوهم دابا ام باللايزر بالقسطره، ام بالجراحه، ام غير الحقن. وهذوك السطحيين راه تنعالجوهم سواء بالحقن سواء باللايزر سطحي. هذاك اللايزر السطحي يلا دابا باغ اكزومبل تمكنت باش نجيب واحد اللازر سطحي اللي هو ممتاز، اللي تيعطي نتيجه جيده لهذوك الشعيرات الخفاف اللي يمكنهم حتى ديال الوجه ولا ديال العينين، تيكونوا بعض المرات في الوجه ولا في اليدين. حتى هنا تنعالجوا العريقات، جميع المشكل اللي تيأثر تجميليا وعلى الدوره الدمويه. دابا العروق يمكننا نتمكنوا يعني تيكون عندنا جميع التكنولوجيا تيمكننا نعالجوا جميع الحالات تقريبا. داكور. دونك هادشي اللي قلت، هادشي اللي بغيت نقول لكم. وبيان سور بغيتكم تطرحوا الاسئله، حيت هاد لو لايف ما بغيتش نهضر غير انا نبقى تنهضر بوحدي، بغيت نطرحوا الاسئله. دونك اللي مريض ام بالدوالي الرحم وبغى شي نصائح، ام بالدوالي الخصيه وبغى شي نصائح، ولا شي واحد اللي مريض بلي فاريس في رجلو سواء الكبار سواء الصغار، ولا لي فاريس كاين اللي تيكون عنده حتى في وجهه ولا في اليدين، يطرح لي اسئلات وغنجاوبو. داكوغ. دونك غنحاول ناخذ لي ميساج، غنحاول ناخذ لي ميساج، نحاول نقرا لي فو ميساج. ما طلع ليش هنا très bien. Alors عندي monsieur علي. دكتور انا جيت عندك باش ندير العمليه على اساس شخصالي واحد الطبيب اخر الدوالي خصيه وما لقيتش فيها، وصفتني عند طبيب اخر باش يشوف واش عندي ميكروب، وحتى هو قال لي والو ما عندك حتى حاجه ولكن الم باقي. الو دكتور انا جيت عندك ما فهمتش هذا السؤال، باش ندير العمليه على اساس شخصالي واحد الطبيب. دونك جيتي عندي اخر دوالي ما فهمتش هذا السؤال. خليني نقرا الله يخليك عافاك. دونك سي فو بلي دكتور لي فاريس واش كيقدو يديروا كرات بحال الولسيس في الرجلين؟ وي لي فاريس الكبار داك الدوالي الكبير راه تيقد يدير كرات، تيكون بحال شي تيكون محبلين، تيكونوا محبلين في الرجل، تيكون بحال شي ولسيسه ولا بركتي عليها تتفش. الوغ كو ولسيسه ولا بركتي عليها راه ما تتفش، دونك تتكون قاصحه الدوالي ولا بركتي عليها تتفش، ولا هزيتي رجليك ما تتبقاش باينه. داكوغ. هذا هو القضيه ديال الولسيسات. الوغ غنحاول نجاوب على الناس اللي تيسالوني في فيسبوك. الوغ كريمه مجلون سي فو بلي دكتور لي فاريس واش كيقدو يديروا كرات؟ وي جاوب ديجا. الوغ علي حتى هو. Alors madame Raihana, en cas de chirurgie de varices, stripping, est-ce qu'il faut garder les bas à varices à vie? Classe 3 ou 2. Alors madame Raihana, تتقول واش درت الواحد ولا تعالج بالفتيح لي فاريس واش خصو ديما يبدا يلبس تقاشر طول الحياة؟ لا، تنصحوا الواحد يلبس تقاشر غير داك 15 يوم الاولى من بعد العمليه الجراحيه تقريبا. مي كل طبيب وكيفاش مولف، من الاغلبيه ديال الوقت غير واحد 15 يوم. داكو على ما الواحد يسيكاتريزي ويبرا ومن بعد ما يبقاش يحتاج يلبس لي با عندهم غير واحد الدور. لي با ما تيعالجوش لي فاريس، عندهم غير واحد الدور ديال تخفيف اعراض لي فاريس. داكو تيخفوا شي شويه الاعراض وتيحميو من الجلطه، من شي مضاعفات بعض المرات ديال من الواحد. دونك ملي تيدير عمليه ديال لي فاريس انا ما تنصحش الواحد يفتح على لي فاريس ديما، راه قليل فاش الفتيح هو اللي تيكون العلاج زوين في هاد لي فاريس. تنصح الواحد يعالجو داك العروق الكبار، يعالجوهم
سواء بالرغوه ولا كان العرق مازال صغير ما كبيرش بزاف، سواء بالليزر بالقسطره ولا كان كبير بزاف. دونك الفتيح ماشي ضروري. دونك الواحد ولا عالج بالليزر ولا بالرغوه ما يحتاج كاع يدير تقاشر. هذا اوسي الواحد الناس ما تيبغيوش بزاف التقاشر الطبيين، ما تيستحملوهمش بزاف. الوغ شكرا دكتور. مدام سارة، شكرا دكتور. ما هي احسن انواع عيادات منصوح بها؟ الوغ رياضات، داكور. دونك مدام هذا تنصح تسولنا شنو هما الرياضات اللي مزيانين من الواحد تنصحوه يدير رياضه. شنو هما الرياضات؟ فعلا كاين شي رياضات اللي صالحين للمريض، وكاين شي رياضات اللي مضرين للمريض اللي عنده لي فاريس. الوغ الرياضه اللي تنصحو هي الرياضه المشي، هي المشي العادي. دونك سوا طابي رولون سوا على برا الواحد تيتمشى. تنصحو الواحد يتمشى تقريبا ساعه في النهار، داكوغ. دونك مزيان الواحد يتحرك ويتمشى ساعه في النهار. من غير المشي الواحد ممكن له يدير الجرى، العومان في الماء بارد، لا بيسين، دونك العومان ولا لاكواجيم، ولا ينوع الواحد ممكن له يدير رياضه ناعسه. دونك غير ان طابي الواحد يدير شي طابي على الارض ويتمد ويدير شويه د الحركات بحال اليوغا، بحال البيلات، بحال لي زابدو، بحال لي كويس، بحال لي فيسيي. دونك هادو هما الرياضات اللي تنصحوا بها. الوغ رجال الكره ممكن لهم يلعبوا الكره، داكوغ. غير اللي عنده لي فاريس الكبار يتجاوز شويه الكره، حيت ولا خدا دقه في داك لي فاريس الغلاض راه ممكن تجيه الجلطه، داكوغ. دونك اللي عنده لي فاريس الغلاض الدراري، تنهضر على الرجال، حاولوا تجاوزوا الكره، داكوغ. ما تلعبوش بزاف الكره، جريو وديروا هاد الرياضات اللي تنصح. و فوالا. دونك الرياضه اللي خص الواحد يتجاوز لي مضره لهاد لي فاريس هي الرياضه الدراري سورتو الرجال، هو الحديد الثقيل. دونك لا ميسكولاسيون، الواحد ما يديرش الحديد الثقيل، غيزيد عليه سواء الدوالي الخصيه سواء غيزيد عليه لي فاريس ديال رجلو. ويتفادى واحد حتى الرياضه اللي العيالات تتبغيوها هي الرياضه اللي فيها التنقاز، فهمتي، في نفس البلاصه بحال الايروبيك، الحبل، الستيب. هذه الرياضه مضره، غتزيد عليكم الحال وغتزيد عليكم لي فاريس، داكوغ. دونك تنتمنى بان هاد النصائح حاولوا تطبقوهم. والرياضه الواحد ما حد غيدير رياضه ما حد غينقصوا عليه الاعراض. الرياضه ما تتبريش لي فاريس. مرة ما شحال هادي كنت نسمع شي عيالات قبل ما ندير كاع هاد الاختصاص، انا تندير رياضه ما نحتاجش نعالج لي فاريس، ما عنديش الحريق. الرياضه ما تتنقص اعراض، فعلا تتنقص اعراض لي فاريس. سيتادير بزاف دابا في هذا الحجر الصحي مع حبسوا الرياضه تقريبا من شهر مارس العام اللي فات، هاد بان لهم الحريق ديال لي فاريس، داكوغ. هاد جهد عليهم الحال، هاد بان لهم الحريق لي فاريس، حيت حبسوا الرياضه. فعلا الرياضه تتنقص الحال شي شويه، مي ما تتبريش. راه بحال ولا الواحد تياخذ شي دواء تينقص الحال، بحال هذاك الادويه ولا الكريمات ولا الماء بارد ولا هذا غينقص الحال، مي ما غتبريش. سيتادير غير الواحد غيحبس الرياضه غيعاود غيجيه الحريق. واش الواحد خصو يتسنى الحريق باش يعالج لي فاريس؟ لا، الواحد الحريق تيجي في مرحله جد متقدمه. الواحد خصو يعالج لي فاريس قبل ما يوصل لمرحله الحريق، داكوغ. بيان سور ولا الظروف الماديه والظروف العائليه والبعد ساعداتو، خص الواحد يعالج لي فاريس قبل ما يجيه الحريق، داكوغ. الحريق راه تيوصل فشي مراحل متقدمه. جوستومون النصيحه اللي تنقول للواحد سيك الواحد محاول ما يتعطلش بزاف باش يعالج هاد لي فاريس، ما يتسناش مرحله الحريق. غنفسر لكم علاش، حيت ولا تعطل المرحله ديالو غدا تتقدم، كل عام عامين تيتزادوا داك لي فاريس، وغيوصل لشي مرحله غيجي يعالجو واحد من دابا 10 سنين ولا من دابا 5 سنين فشي مرحله جد متقدمه وفيه الحريق وفيه هذا، وغتلقى صبر على 5 سنين ولا 10 سنين على والو، صبر تقريبا على والو. حيت جا باغ اكزومبل وحده عندها لي فاريس 30 عام غتصبر 45 عام عاد غتجي تعالج لي فاريس، صبرات 15 عام بلي فاريس في رجليها تيأثروا شويه د الحريق، تيأثروا تجميليا، وتلقى صبرات 15 عام على والو باش تجي تعالجهم تا كبرات تا شرفات شويه حتى تجي تعالجهم حرام. دونك الواحد ملي تيكون عنده المعلومه بعدا ما يديرش هذا الخطا. ما في البلدان المتقدمه الناس يعالجوا راسهم مبكرا باش يتجاوزوا المضاعفات، باش يتجاوزوا المرحله المتقدمه اللي غيجيو يعالجوا هذوك لي فاريس في شي وقت اخر من بعد. الو
واش الدوالي الرحم عندهم خطر على الولاده طبيعيه؟ الوغ لا. الوغ واش الدوالي الرحم واش عندهم خطر على الولاده؟ ما كاينش شي حاجه اللي مدروسه باش نجاوبك ايه لا، لكن شاكين بان الدوالي الرحم الجنين يمكن له يكون عنده ما يضلوش الدوره الدمويه مزيان. داكوغ. ويمكن له يكون اون سوفرونس فوتال بسبب داك الدوالي الرحم. وداك الدوالي الرحم كلهم يعطيو ايموراجي، تنخافوا من الواحد تيكون عنده الدوالي الرحم تنخافوا يكون عنده نزيف من يجي ولد. داكشي علاش تنفضلوا الواحد نديروا له سيزاريان. داكوغ. تنحاولوا الواحد ملي تيكون عنده دوالي الرحم والدوالي حتى في المهبل تنحاولوا الواحد ما يولدش طبيعي، يولد بسيزاريان تتكون الخطوره باش يكون نزيف قلب. داكوغ. دونك هادشي دونك الدوالي الرحم الواحد من الاحسن يعالجو قبل ما المهم قبل ما يتجهدوا بزاف. داكوغ. مي هو راه ماشي بزاف الناس، ماشي اي واحد عنده دوالي الرحم راه خصو يتعالج. كاين اللي عندهم دوالي الرحم غير خفاف راه يمكننا غير نصبروا ويبقى في المراقبه بلا ما يعالجوهم. وكاين اللي عنده الدوالي الرحم تيسبب له بزاف لي فاريس في رجلو، تيعطيه بزاف الاعراض، هادوك تنصحوهم باش يعالجوا راسهم باش يبراو من هذا المرض ما يبقاش عاوتاني مجهد. دونك فوالا. الوغ بغيت لو لايف يطلع ليا ديال انستغرام باش نقرا لي كيسيون. Alors, docteur, j'ai beaucoup de varices les chevilles. Wesh, c'est pas trop tard, نبدا traitement. C'est jamais trop tard. Donc, واحد السيدات عندها تقول عندها الشعيرات في الشوفيه، بداو يبانوا العريقات في الشوفيه. هادوك تيتعالجوا لا اللي في الشوفي لا اللي في الوجه لا في اليدين، كلشي تيتعالج. والنتيجه تتكون مزيانه عند 95% ديال الناس. ما قليل راه ما كاين حتى شي دواء يمكن حتى شي طبيب راه تيكون عنده 100% النتائج جيده. راه 95% راه ديجا نتيجه جد مزيانه. لا سي با ترو طار. تتسول واش ديجا تعطلات بزاف. وي اون جينيرال ملي تيخرجوا العروق في الشوفيه في القدم في جهه الشوفيه كاين بزاف اللي ما تيشوفوش بزاف لي فاريز ديالهم حتى تيلاحظوهم في الصنداره في جهه الشوفيه. ملي تيخرجوا هذوك اون جينيرال تيكونوا شي مراحل جد متقدمه. صافي دير كو ديجا تعطلتوا في العلاج. دونك نصحكم اللي عنده لي فاريز حتى في جهه الشوفيه ما يحاولش يتعطل باش يعالج. و سي با ترو طار. دونك باش pour vous répondre c'est pas trop tard de traiter les varicosités. C'est jamais trop tard les varices. D'accord. حتى ولا درتي مضاعفه حتى اللي كاين بعض المرات الاغلبيه تيتسناو حتى يجيو المضاعفه اللي هي الجلطه ولا نزيف، تيجيو العياده باش نعالجوهم مستعجلا. يلاه اليوم يلاه خرج عندي واحد السيد اللي هو الطبيب، خرج عندي داير جلطه بقى بلي فاريس حتى دابا عنده تقريبا 80 عام، بقى بلي فاريس ديالو حتى جاتو الجلطه. يلاه دابا باش خرج عندي. داكوغ. دونك من تجي الجلطه تيكون حريق، تيتجهد الحريق بزاف، الواحد ما تيقدرش يتمشى وتتقصح داك البلاصه اللي فيها لي فاريس تتقصح. هذيك هي تتسمى الجلطه السطحيه. دونك الواحد ما يتسناش تيوصل هذه المرحله باش يجي يعالج راسو. داكوغ. ومالوغوزمون واخا تنقولها راه بزاف غيتسناو حتى يوصلوا لذاك المرحله. Alors, je parle surtout pour la prévention pour éviter les récidives. D'accord. Alors la prévention هادشي اللي قلت لكم. لا بريفونسيون هي الواحد نمط الحياه، الواحد كيفاش يدير الوقايه لهاد لي فاريس. نمط الحياه واخا الواحد نمط الحياه كيفاش رياضه ريجيم القدم اللي عنده لي بيي بلا يقدم بالسميلات يتفادى السخون. دونك هذا هو احسن احتياط. داكوغ. الرياضه تاعي ما نقولها والريجيم. داكوغ. دونك ما كاينش احتياطات اخرين من غير بعدا نمط الحياه. داكوغ. هذاك هو احتياط لي فاريس. والقبض باغ اكزومبل حتى هو قبض سبب لي فاريس. دونك هاد الاسباب راه ديجا درت دي لايف باش نوعي لكم الاسباب ديال هاد لي فاريس. واخا واش الكلاكاج في الرجل السبب ديالو هو العروق. الوغ كاين بزاف الناس الكلاكاج بالرجل اللي كونت الواحد ا دي كرامب لو سوار. كون كلكان ا دي كرامب et que c'est des crampes le soir. مي الواحد تيجي الكلاكاج بالليل ولا في الخرب النهار يمكن ان يكون متعلق بلي فاريس الدوالي. دونك هو واحد الاعراض ديال الدوالي هو لي كرامب لو سوار. تيتقالوا رجلين ويمكن الواحد يتشدوا واحد الكلاكاج
الوغ هاد الكلاكاج هو يمكن يكون جاي من الدوالي، سورتو الا كانوا الدوالي كثار الواحد يعرف راه من الدوالي. داكوغ بزاف تيسحابهم راه عندهم المغنيسيوم، حيت الاطباء العام تيسحابهم راه المغنيسيوم هو اللي هو السبب، نقص المغنيسيوم هو السبب ديال الكلاكاج. ماشي ديما، بزاف المرات تلقاه هما الدوالي. داكوغ دونك كاين باش ديروا ترتبطوا الكلاكاج ولا كان تيجيكم وعندكم الدوالي راه من الدوالي، راه هو واحد لي سين ديال الدوالي. الوغ انا درت عندك اوبيراسيون على الدوالي الرحيم وما بقيتش راقبت واش كاين شي ريسك. لا بون هاد السيده دارت عالجات عندي الدوالي الرحيم ديالها، بعدا نتمنى بان كلشي لاباس، بان جو بونس كو ولا ما رجعتيش راه كلشي لاباس. داكور مي خصك المراقبه مره في العام مره في عامين. داكور خصك دوز مره في عام مره في عامين، سورتو الا كان عندك حتى الدوالي في رجليك باش نتبعوك، باش نعرف حتى انا النتائج ديال العلاج اللي تندير ما نخليكش تعاود تمرض بهاد الامراض هادو، لا الدوالي الرجلين لا الدوالي الرحم. داكور دونك مهم الواحد، دونك ماشي خطر مي خص الواحد يتراقب. هاد الدوالي كما تنقول الناس ديالي، الناس اللي متبعين عندي، هو بحال طوموبيل فاسده خصها تصوب ومن بعد خصها لا فيزيت، ماشي خصها تصوب وتبقى بها 10 سنين. خصك العروق هما هكا كي دايرين، لا الشرايين ملي تنفتحوا ليهم ولا هذا، خص الواحد يبقى متبع باش تتبقى النتيجه. فوالا. سلام دكتور، انا دوزت عند واحد الطبيبه وقالت لي ضروري ندير اوبيراسيون وانا ما بغيتش نزرب. وي دونك هاد السيده مشات شافت طبيبه ديال لي فاريس، قالت لها راه خصك تفتح، عندك مرحله متقدمه خصك تفتح. هادي تيجيو الناس بزاف كل نهار تيجيو الناس راه قالوا لهم يفتحوا. الوغ ديجا نصحكم، راه عاوتاني غنعاود نكرر هاد النصيحه، من الواحد تيمشي يشوف شي طبيب وتيقترح له شي جراحه ولا شي عمليه، نصح ديما ياخذ راي ثاني ولا كاع راي ثالث اوسي، ديما ياخذ راي ثاني باش يشوف شنو تيقول داك الطبيب الاخر وينصحو حتى هو بالمعلومات بالعلم ديالو وينصحو. دونك انا الواحد ما يتزربش، ما عمرو ما يتزرب باش يدير العمليه ديال الدوالي ماشي مستعجله. ما كاينش شي واحد يقول لك خصك تفتح غدا على الدوالي ولا من دابا سيمانه، غير اللي دار مضاعفه بحال الجلطه. داكور ولا فوالا. دونك ما كاينش مستعجله، وحتى الجلطه الاغلبيه الوقت يمكن ناجلوها من بعد شهر ولا شهرين. دونك ما كاين حتى شي حاله اللي هي مستعجله، والواحد يمكن ديما ياخذ راي ثاني وثالث. راه تيقيلوا كل نهار يجيو شي ناس اللي ديجا شافوا اطباء اخرين باش ياخذوا راي ثاني ويشوفوا واش الطبيب عجبهم اكثر، واش العلاجات مختلفين. والاغلبيه الوقت ولا هذيك الطبيبه قالت لك خصك الجراحه، راه قلت لك الاغلبيه الوقت يمكن لك تعالج بلا جراحه، 99% يمكن لك تعالج ام باللازير ام بالرغوه. دونك ما تزربش، مزيان تاخذ راي ثاني. داكور الوغ دكتور، واش الدوالي الخصيه ضروري خاص اوبيراسيون؟ دونك هذا اخر سؤال غناخذ. الوغ دكتور، واش الدوالي الخصيه خاصها لوبيراسيون؟ ماشي جميع الناس اللي عندهم الدوالي الخصيه غير خصهم يديروا عمليه ديال الدوالي الخصيه، هذه متاكد بها، حيت كاين شي ناس اللي عايشين طبيعي واخا عندهم شي شويه ديال الدوالي الخصيه، يمكن لهم يعيشوا طبيعي، يمكن لهم ينجبوا الالم، ما عندهمش بزاف الالم. دونك ماشي كلشي غيحتاج العمليه. شكون اللي تيحتاج العمليه؟ الاول اللي عنده الالم، اللي عنده تاثير على الانجاب والخصوبه، دونك اللي متزوج وبغى يدير الوليدات. داكوغ ولا اللي داير تحليلات المالي ولقى المالي ديالو ناقص بزاف، دونك عنده العقم. دونك هادو الناس هما اللي خصو يتعالج، هو السيد اللي عنده العقم. داكوغ اللي عنده الالم واللي متاثر نفسيا بهاد الدوالي. كاين اللي متاثر، كاين اللي طلق كاع بهذا السبب الدوالي، دونك كاين اللي مأثر نفسيا. دونك من غير اللي مأثر نفسيا كاين حتى اللي تيسبب الدوالي الخصيه مع ولا رجعتوا للاول اللايف راه قلت لكم تيسبب من بعض المرات الدوالي في الرجلين والتكرر ديال لي فاغيس ديال الرجلين. واخا الواحد فتح على رجلو غيعاود يرجعوا له لي فاغيس في رجليه بسبب داك الدوالي الخصيه. دونك من بعض المرات تنعالجوه ولا سبب له تكرر ديال لي فاغيس، ولا كان هو السبب ديال تكرر لي فاغيس في الرجلين. فوالا. دونك سالينا، نتمنى بان استفدتوا من هذا اللايف.
ان شاء الله غنعاودوا واحد لو لايف 6 فبراير، نهار 6 فبراير. وخليو زعما لي سوجي والمواضيع والاسئلات اللي بغيتو نهضروا عليها في داك لو لايف الجاي. انا مازال ما عرفتش علاش غنهضر، دونك اليوم بغيت هضرت لكم على علاش الناس، كاينين شي ناس فتحوا شحال هادي ولا داروا شي عمليات وعاود رجعوا لهم لي فاغيس. حاولت نفسر لكم زعما بكل وضوح وكل هذا، ونتمنى بان استفدتوا من هذا لو لايف. وقولوا لي واش استفدتوا ولا ما استفدتوش، ولا عندكم شي اسئله طرحوها. ونتمنى بان هذا العام ان شاء الله نساليو من هذا كورونا، وبان كل شيء غيرجع يطلع له المغال ويرجع مزيان. دونك بسلامه عليكم وبون ويكاند.